قبل بداية الفيديو اشترك في القناة وسيصلك أخبارنا من كل مكان. فيروس كورونا. الشرطة البريطانية تعتقل 3 أشخاص بسبب السعال في وجه شخصين. اقترب 3 أشخاص في منطقة جنوب انجلترا من الزوجين وسعلوا في وجههما بغرض إخافتهما من العدوى بفيروس كورونا، ووقعت مشاجرة عندما تدخل أحد المارة للدفاع عنهما، ما أسفر عن إصابة الزوجة في وجهها. واستجوبت الشرطة 3 صبيان 16 و18 و19 عام، وقالت أن امرأة مسنة في السبعينيات من عمرها نقلت إلى المستشفى لإجراء فحوصات طبية وخرجت بعد ذلك كما تضررت سيارتها في الحادث. وقالت الشرطة أن الرجل الذي تدخل أصيب بكدمات أيضا، وأطلق سراح المشتبه بهم بعد الانتهاء من استجوابهم، إلا أن التحقيق في الحادث لا يزال ساريا. وهناك أكثر من 5600 حالة إصابة بفيروس كورونا أكدت عبر الفحص المختبري في بريطانيا حتى الآن، ولكن الرقم الحقيقي للإصابات أعلى بكثير. ومن المتوقع أن يقر مجلس العموم تشريعا عاجلا بمنع الحكومة سلطات كاسحة على شطي مناحي الحياة في بريطانيا بصورة لم تشهدها البلاد منذ نهاية الحرب العالمية الثانية. والسلطات الجديدة ستخول الشرطة حتى إنهاء التجمعات وإجبار الناس على العودة إلى منازلهم للحد من انتشار المرض. ووفقا لمشروع القانون سيكون لدى الشرطة ومسؤولي الهجرة والصحة العامة سلطات خاصة لاحتجاز من يرفضون اتباع التعليمات الطبية للحد من انتشار الفيروس لمدة أسبوعين على الأقل. وقبل نهاية الفيديو اشترك في القناة وسيصلك أخبارنا من كل مكان.